السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة يا ربي. متتبعين العزاز الغاليين، شكرا لكم بزاف وشكرا اللي كيسول في ملاك، الله يجازيكم بالخير. دعوا مع ملاك اخوتي العزاز، ملاك مريضه عيانه شويه، يلا عطيتها ال sirop وباقي هابط لها من هنايا. مالك عرفتي ملاك سخونة فيها السخانه اخوتي العزاز، مريضه ليا هادي شي 3 ايام دابا. شوفوا التوحيمه كي ولات، هانتوما ورمات وزراقت، والعين حتى هي وارمه ليها. ما كتخلينيش نقيسها، ما عرفتش علاش ما كتخلينيش نقيسها. كما كتشوفوا اخوتي حتى شعيرة ما مشطتوش ليها يومين هذه تقريبا، ما مشطتش ليها مع الصهد ومريضه وداكشي وما عندهاش الخاطر، وما نقدرش نقيس لها شعرها مع راسها كيضرها، عرفتوها هي المشكل اللي عندها ديال المرض ديالها، ما كنقدرش نقيس لها راسها. عرفتو مالك مع l'épilepsie، راسها مسكينه كله محفر، والله راسها من هنا كله محفر مسكينه. الحمد لله على كل حال. شكرا الاخوان اللي كيسولوا في ملاك، الله يجازيكم بالخير، شكرا لكم بزاف. ملاك دوي معاهم، دو معاهم، قول لهم دعوا معايا بالشفاء. عرفتي سخونة ما عرفتش مناش هاد الصهد كيفوتها وكيرجع ليها، كتفوتها السخانه وكتعاود ترجع لها. الحمد لله على كل حال. دعواتكم لملاك اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم.